اول ما تعرف ان التكييف شغال في الشغلانه دي يبقى في فلوس، الدنيا شغاله. التكييف ريح خلاص ومبقاش في تكييفات ودخلنا في الشتاء، الشغلانه بتريح. الشغلانه دي شغل التكييفات وحر، شغلة عرق وتكييفات. الزباين تعرق تتحر تطلب، غير كده بيتلزقوا في اي ميكروباص الظاهر او في الاتوبيس. ابص يا هلا يا مرحبا، عاملين ايه؟ ازيكم؟ اتمنى تكونوا بكل خير. الجو بقى ساقع. ناديهم فيقول أين شركائي. صدق الله العظيم. طمنونوا عليكم. النهارده فيديو جديد عايزين نضخ فيه طاقة إيجابية. أنا كده كده ما بقولكوش حاجات سلبية ولا حاجات وحشة، بس برضو إيه، أحمسكم بقى النهارده شوية أكتر وأحمس نفسي معاكم. النهارده في المانيال برضه أنا بتفائل بالمانيال، بقيت أحبه والجو فيه لذيذ عموما والله، وشجر كده كتير وجنبيك النيل وحلو جنب مني والجامعة والدقي، موقع استراتيجي حلو يعني. يا ريتني من سكان المانيال والله. عملنا مشوار النهارده اول واحد من فيصل هناك عندي مدينة الطلبة اللي هي قصاد الجامعة، وديته ب80 وعليه وقت انتظار، خدت حوالي 100 جنيه. ماشي الكلام. بعدها جالي اوردر تاني ناحية مدينة المرسلين، اسمها المبعوثين. المبعوثين هي بتطلع الكوبري وتنزل على طول النزلة الأولانية اللي هي عند اسمه بلاد. طلعت كوبري ثروت، نزلت أول نزلة اللي هي على الشمال دي، خدت حد من هناك. الدنيا تحت رايقة الحتة الأولانية دي قبل الشرباجي وقبل الهيصة الحلوة اللي انتوا عارفينها. خدت واحدة دكتورة كده وديتها هنا في المانيا بس، وجيت ركنت جبنا قهوة من العبد رايق كالعادة يعني. وادينا اهو نشرب قهوتنا، عملنا مشوارين حلوين رايقين. قول لي انت يعني مثلا، سيبك من مشوار امبارح غالي والحمد لله، حاجات بتيجي معايا كده. النهارده خدت اللي انا بقول لك عليه ده، اول مشوار طلعني من فيصل جنبي لحد مدينة الطلبة هنا في الروقان خالص اهو. عديت شارع فيصل، نزلت النزلة بتاعت الجامعة وديته مدينة الطلبة. خلاص بكام يا عم؟ بانتظاره ب100 جنيه. ماشي. ومشوار تاني اللي انا قلت لك عليه ب70 جنيه، 170 جنيه، وانا عامل 17 كيلو عداد، يعني الكيلو واقف ب10. ممكن انت تاخد ال170 دول هم وتروح بيهم، مش هقول لك حته وحشه ولا المرج ولا الكلام ده، مع ان فيه ممكن دلوقتي تطلع تديها مشوار، ويمكن لسه انت زمانك في الطريق ما وصلتش، واقف على كوبري اكتوبر ولا لسه في زحمه صلاح سالم، ورايح مثلا مدينة نصر. ماشي، عند احمد فخري ولا عباس ولا مكرم عبيد ولا بتاع، وترشق نفسك جوه دلوقتي. شوف قد ايه، بتاع 3 24 25 كيلو. انا ما كله على بعضه ما فيش 17 كيلو في الرواقه، ما فيش رد ولا قرص. جنب مني، انا جنب البيت يعني، لو عايز ارجع دلوقتي اعمل اجيب حاجه ولا اعمل حاجه 5 6 كيلو ابقى مروح. تضرب مشوار دلوقتي 22 كيلو اقل حاجه او 25 كيلو، وتقريبا هتلاقي هي التكلفه. ما انا فتحت شفت ما انت حسبت، لقيت حاجه تستاهل روح يعني، لقيت حاجه حلوه ودي يا معلم. ماشي. بس انا عارف اروح هناك كذا مره الاقي الدنيا ايه مقريحه. ممكن لو مصر الجديده ماشي، بس الجديده فيه حركه شويه. بقعد بقى هناك مشوار بقى 5 كيلو ب40 جنيه وبتاع، وحليني بقى على ما يرن، اول ما يرنك تلقط منك على طول الناس الخطيفه، مش خطيفه او قاعدين متذنبين من بدري اصلا. فايه تقعد بقى انت تتخنق، تبقى حاسس ان انت بعدت وكده. لا، اذا لقيت حاجه مستاهله بسعر مرتاح روح يا باشا. والدنيا دلوقتي ايه، الجو هادي شويه. انا هاخد ابو 50 60 دلوقتي 70 80، وفي المانيال هنا هلاقي عن تجربه. وايه بقى، اتحرك مثلا اروح الدقي، اروح كده اروح كده اروح الزمالك، وهو اللي انا هعمله في البعيد اديني عملته في القريب. واي حاجه عايز اتحرك، عايز ارجع لاي وقت البيت بتاعي هعرف ارجع، مفيش بعيد عن البيت.
والدنيا روقانه ومفيش زحمه دلوقتي، الموظفين كلهم خرجوا المانيال الفاضي، حتى لقيت اي ركنه بسهوله، ركنه ايه وركنه ايه وركنه ايه. في العادي بقى اخر النهار كده ولا قرب العصر تلاقيها متربسه. فالدنيا رايقه دلوقتي. الطلبه بتوع الجامعه ممكن تطلع عادي تاخد حد توديه الكليه هنا توديه هنا، هتلاقي حاجات كتير. هنا في حركه، يعني ان انت لو من فيصل زي او من حوالين مني جرب اعمل زي ما انا بعمل كده، او لو انت بتعمل كده قول لي رايك، هتلاقي الدنيا ايه معاك حلوه. انا جربت كده، كنت الاول اطلع اقوم ساقط على طول. اسقط لو في حاجه تستاهل، اسقط لو في حاجه حلوه بسعر كويس، واشوف ان في الدنيا مسمعه ريت هناك اروح. عارف ان انا اوقات بنزل، انا ما بقعدش، اوقات بنزل على مدينه نصر، مصر الجديده، اخد مشوار انزل تاني بيه الزمالك المانيا الفيصل بتاع صد رد كده على طول الدقي. رحت بمشوار حلو الاقي نفسي راجع تاني بمشوار ايه كويس، اقوم لسعه مثلا 200 وحاجه على 180 ولا 200، 380 جنيه 400 جنيه كده على طول صد رد. لو لقيت حاجه كده مش هقعد بقى لسه قاعد اتدنجل وبتاع على ايه، بس اقعد بقى اتدنجل لو انا في حته جنب مني كده، والجو كمان مريح، ودخلت الشتاء ايه احنا مشتيين. فاول ما الشتاء بيخش والتكييفات بتبطل الشغلانه دي بتريح عن تجربه يعني، والاسعار بتهدى، وادينا بنسعى. فخليكم معانا. ولغايه دلوقتي انا ظابط الكيلو ب10 برضه، اول مشوارين اهو. والله المستعان. نشرب بقى قهوتنا ونعيش. جميل قهوة العبد في اي مكان هتلاقيه، يعني في فيصل عندنا 2، في المولات هتلاقيه مرطرط، هنا هتلاقيه في كل حته، هتلاقيه في وسط البلد في مدينة نصر. جامد العبد على وضعه. القهوة الزنجل ب 28، الدبل تقريبا ب40. سادة بقى محوج اللي انت عايزه. انا بعمل اعلان للعبد ولا ايه؟ يلا الله المستعان. اشوفكم على خير ونكمل بقى ايه. عايز ادور لي بقى على رحلات حلوه كده رايقه والجو حلو. يلا باي. يلا يا جماعه نشوف بقى اوردرات، خليكم معانا كده ونشوف بقى ايه، ننقي مع بعض اوردرات. دول اول 2 انا عملتهم اهم، ماشي. 170 ده اخر مشوار. يلا نفتح ونقبل مع بعض. رايح فين انت؟ ده في الجيزة بعيد عني، مضمنش هيستنى. ده في المحطة ولا ايه؟ شارع ابو هملة اخده، مضمنش اروح له. شارع المحطة عادي رايق اخشه، بس مضمنش هيستنى ولا هيكنسل. انا قاعد في المانيا لو زي ما انتوا شايفين. دينا مع بعض نشرب بقى القهوة ديت بتاعة العبد، حاجة رايقة، شغل فاخر من الآخر. شايفين الدنيا هص هص ازاي وانا بقول هحمسكوا. الله المستعان. فطبعا هي هادية سنة علشان ايه، انا فاتح اكس واكس بريوريتي سيفر، ده انا ما بتجنبه بقدر الامكان في الظروف اللي مش قوي. ممكن تيجي نفتح نبص بصة، نفتح الرابعة دي اللي هي المستجدة الأخيرة الانتر سيتي دي اللي هي بين المدن وكده، تبقى سفريات، فأنا مش ما بسافرش وما بروحش محافظات. ادي سيفر ورايح القاهرة الجديدة التجمع، مشوار هيخش له في 30 كيلو، هو جنب مني ب137 جنيه. ادي السيفر وجايب لي حصري وبتاع، الكيلو ب5 اهو. حد عايز الكيلو ب5 ولا الكيلو ب4 كمان؟
هقفل سيفر تاني يا شباب، هقفل سيفر تاني اهو. 183 36 كيلو، مشوار ساعة الا ربع. ادي سيفر، واللي بيجيلي من سيفر انا هقفل سيفر يعني. شكرا يابا. اللي عايز يفتحه، انا ما بقولش حد ما تفتحش وما تعملش، انا بوريكم انا عايز اعمل ايه وبحب اعمل ايه، واللي برتحت معاه ازاي النظام بتاعي. انت عايز يابا، انا هقول لك لا عيش. امال مين اللي هيودي الزبون ابو الكيلو ب4 جنيه ده؟ مين اللي هيودي؟ اكيد ليه زبون شبهه وزيه. ف الله المستعان. بص صاحبنا الان درايفر، اوبا يا بحودة يا حلو. انت قدرت تعملها ازاي دي؟ وادي دجلة من المانيال وتقييمه عالي، هو عامل رحلات كتير. 16 كيلو شايفين بكام؟ 75 جنيه. طبعا لو زودت له 2 جنيه مش هيوافق. هم دول وخلاص. 75 جنيه كتير عليك. ابو 44 جنيه ده رايح فين؟ رايح وسط البلد نقابة المحامين. محامي هيروح ب44 جنيه. والله ده انت لو ركبت توك توك يحركك بس من اول المانيال لاخرها كده، يوديك من هنا كده للقصر العيني كده. شوف اعمل معاك ايه. الحقير الحقير الحقير. عندها في الجيزة جوه بالسعر العادل 120 جنيه العمرانية، جوازات العباسية. انا لو كنت في الجيزة كنت ممكن اقبلك او اعلي معاك سنة. انا لو رحت هناك هلاقي ممكن مشوار. جوازات العباسية بعيد عني 3 كيلو، يمكن ازيد طبعا. بص عند شريك القطر من الناحية التانية، لازم اخش له جوه، ازيد كمان. لازم اطلع كوبري العمرانية والف له. لا انا فين العزم؟ لا بعيد عني، بعيد عليا يا ابو عمو. ماشي على الكورنيش، نقطة كويسة، نقطة الوصول كويسة. الدنيا في البلالة، في البلالة. بص مفيش اي زرقان. الزرقان فين؟ في المعتمدية، في كرداسة. يا لهوي حتت بنت. عيب عيب عيب. مسترد، الرشاح، عين شمس، المرج. يلا يا باشا، عايز تروح ادي. وعارف اول ما تقرب هناك هتلاقي البقعة اختفت. طبعا انا مش رايح هناك، استحالة استحالة. منطقة عين، حدائق الاهرام، ابن بيتك، حدائق اكتوبر، الفردوس. وتروح هناك هتلاقي كلام فاضي صدقني. لازم تبقى البقعة بص محمية كده وكبيرة كده، واخدة فيصل والهرم وكله كده لحد العمرانية. ده الريت. انما حتت وحتت كده اونطة. بص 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 مصر الجديدة مفيش. طبيعة الشتا كده. ده احنا لسه في دخلة الشتا. الدنيا مريحة. الساعتين دول اصلا بيبقوا مريحين. بس ادينا بنسعى وهنلاقي. هنلاقي. يا رب العالمين. هفضل كده فاتح الكاميرا ومش
بقابلني بقى اريح انا الكاميرا، بس انا مش هريح، انا هفضل قاعد مستني مشواري. بصوا بعد انتظار اهو كتير فضلت قاعد وسطحت في العربية وحطيت المخدة اهي، قعدت اتفرج واضحك. جالي مشوار وانا واقف مكاني والله ماشي، ما اتحركتش، طلعت مترين بس عشان يرضى يعد انتظار. وطبعا الست قالت لي انا نازله، انا الاوردر اهو، فهي فاكره بقى لسه حد هيجيلها وبتاع، انا تحت منها. فبيعد الانتظار يا باشا، ومشوار ايه 2 كيلو في جوه المانيال، وباسعار حاجات عماله تبعت لي في ايه في اخر الدنيا في وسط البلد ولسه هروح اعدي الناحيه التانيه اخده من الجيزه واوديه وسط البلد ولا في عابدين ولا المهندسين. هو نزل المشوار الناس يعني بس اقبل على طول اقبل. انا عمال اتفرج واضحك، من ايام ما جربت المواويل دي، بس مفيش. شويه جالي المشوار وقعد يرن لي شويه كمان حصري مخصوص، قعدت ازوم واتفرج عليه وفي الاخر قبلته. اهلا، لسه منزلها المستشفى بتاعت النساء والتوليد القصر العيني، مش عارف كويتية ولا عراقية شنو، زي ما تطلع ما بيصير عندي مشكلة. المهم ان انا اخدت حاجاتي وجوه المانيال ما روحتش في حتة، والمشوار كان واقف عليا بكام؟ انا خدت منها 70 جنيه ماشي، هو مشوارها كان 55 جنيه بس كده. وحش مش وحش، كلها 2 كيلو، وقفت شوية بس كده، وانا شغلت التكييف وانا داخل كده من عند الحتة المدغدغة اللي عند القصر دي، من الغبرة يعني، عشان انا مش عشان الزبونة، اصلا الجو حلو درجة الحرارة 25، عشان انا عندي حساسية في صدري وبتخنق من اي غبر، فبشغله لنفسي عشان ما تقولش شغلت بقى تكييف، حتى لو شغال عادي يعني. بس محدش بيطلب تكييف خلاص دلوقتي، الجو كل سنه وانتم طيبين شتاء، عشان كده اصلا احنا مريحين ليه؟ عشان جو الشتاء. اول ما تعرف ان التكييف شغال في الشغلانه دي يبقى في فلوس، الدنيا شغاله. التكييف ريح خلاص ومبقاش في تكييفات ودخلنا في الشتاء، الشغلانه بتريح. الشغلانه دي شغل التكييفات وحر، شغلة عرق وتكييفات. الزباين تعرق تتحر تطلب، غير كده بيتلزقوا في اي ميكروباص الظاهر او في الاتوبيس. ابص الناحيه التانيه اهي، اتفرجوا بقى، اتفرجوا على اللي احنا فيه. بس كده انا رشقت العربيه، بس كان الاتوبيس داخل قدامي. بس كده اتفرج عليا. هنخش المانيال دلوقتي، ده رايح الدقي نقبله. استنى كده، ده صفر يعني جنبي، استنى اقف له هنا. حلو حلو قوي، نقف هنا بقى مكاننا وكده عنب، ده احنا ما عملناش اي حاجه، بس شايف الروقان. نطفي التكييف بقى ويعد انتظار يا باشا عليه يا باشا. كده عنب العناب كده اصلا اوردر اهو يا جماعه. مشوار نقدي الدق 2 كيلو. بلال مستنيك يا بلال تيجي. اوبر اكس. ابطل بقى واستنى بلال. يلا باي. هلا يا شباب، دلوقتي بقى الجو رايح خالص ماشي، وانا كده ايه رحت وجيت عملت كام مشوار صغير، الحمد لله ربنا كرم، والساعه دلوقتي 12:10 والدنيا ريحت بقى خالص. عامل وجهه كده ناحيه البيت مش لاقي لسه مشوار مناسب. ما لقيتش انا كده مسافه 7.5 كيلو لحد البيت، انا قاعد في المانيال هنا. ف لو كده هروح، لان الساعتين دول اصلا بيبقوا نايمين. قرب العصر بقى الدنيا بتدور لحد ايه بالليل،
فده رايح فين، ده رايح فين، ده اخر فيصل وداخل الطوابق. لو فيصل العمومي كان ماشي، تقييمه وحش. لا لا لا. فدلوقتي عملنا 5 رحلات ب306. نشوف بقى الكيلومتر اهو 28 كيلو ونص. 28 كيلو ونص. انا كده بقى ايه، اسحب واروح. كوبري الجامعة في ظهري اهو، الف واروح. انا بقالي شوية عامل الواجهة ومش لاقي حاجة مناسبة، ومش لاقي مشاوير تانية عدلك، ريحت خالص. احنا كده لغاية دلوقتي عاملين الكيلو معدي تقريبا 10-11 جنيه اهو، وكده فل اوي. الف وارجع اريح لي شوية، اكل لي حاجة، اتغدى وانزل بقى نكمل على العصاري كده. اريح بدل ما نفضل قاعدين كده في الفاضي. الساعة دي بتبقى مريحة عموما. يلا باي. ويا هلا والله يا شباب، عاملين ايه؟ دلوقتي الدنيا ليل، وجيت روحت وريحت ونمت وكلت والدنيا تمام. وكل شوية قبل ما انزل بفتح ابص اشيك كده اشوف ايه الدنيا، الاقي الجو واقع برضه. تمام. نقفل بقى الازاز عشان الصوت. فالجو كان تعبان خالص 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 خالص، وشكل واحد هيخبطني. ماشي. روشني بس شاطر، طلع من مزنق، راجع بضهره بتاع نيسان. قشطة. الونش ده ولا ايه بقى؟ والله ما عارف. ده في شرطة ورا وشرطة قدام وحاجة بتاع. ادينا كده تمام. عملنا على اوبر 495.91 قرش، يعني 500 ل 4 جنيه. قول 500 جنيه لله، ماشي عشان خاطر ربنا. تمام. العداد بقى بتاعي كام دلوقتي؟ العداد 61 كيلو. انا بتحرك اهو كمان. يلا ماشي. ×2. والنهارده اما انا روحت، اما انا كلمتكم اخر مره وانا واقف في المانيال، ما لقيتش حاجه. روحت كان 7 كيلو كده لحد البيت. تمام. طيب، وفي مشوار كمان على ان درايف ب55 جنيه، كان 2 كيلو وكسور كده. ماشي. 55 جنيه كان بحاجة و40 تقريبا او ب40، وانا زودت شوية فقابل الزبون او الزبونة بمعنى اصح. ماشي. اجمعهم انتوا بقى كلهم على بعض هيطلعوا 600 الا شوية. واصح قول 600 لان واحد ركب معايا كان الاوردر جايب حاجة و90 80. غير انتظاره، الانتظار بتاعه يعني الوقت. فالزبون ده كان معاه ناس زيادة وركب ابنه على حجره، وكان معاه 6 زيادة مع الستات اللي ورا. فقلت له كده احنا زيادة، والمشوار كان سهل ومش مكسر بالنسبة لي، عادي كنت امشي يعني. فقال لي لا ما تقلقش انا براطيك وبتاع وكده. كان واحدة زيادة اللي هي راكبة ورا وابنه صغير، فخدوا على حجره. فقلت له طب ماشي. قال لي براضيك، الامور طيبة يعني. كان يمني تقريبا، راجل محترم كده والجماعة بتوعه. فالحمد لله اترضيت. فيعني الحمد لله باللي انا روحت بيهم، اللي هو المشوار بتاعنا، المشوار للبيت بقى. واقف الكيلو عليا ب10 مرتاح، و10 وي كمان. يعني لو هتخصم بقى اللي انا روحتهم، هيبقى الكيلو واقف ب11 12 تقريبا.
احسبوها انتوا. ماشي، الدنيا واقفة كده كده اهو يا جماعة. الكيلو بتاعي اهو عديت اهو زي ما بقول لكم. شوف بقى الدنيا ماشية ازاي هنا، زحمة زحمة. في اخر مشوار خدته لحد هنا ومروح قشطة اوي. عدي عدي، ها يلا. الدنيا هنا قدامي ال20 اعوذ بالله، ال20 والعريش والطوابق. احنا كده صعب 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 صعب. يا رب اطفي الاباجوره بقى. انا كده يا جماعه لحد هنا نزلتهم في نصر الثوره وايه مروح. الجو مريح خالص، بس بقدر ما قدرت عرفت اظبط نفسي يعني. طبعا رقم اللي هو حدود ال600 ده فوق شويه تحت شويه لناس شغاله مأجره وكده وعليها قسط، طبعا مش هينفع، فبيضطروا بقى يقبلوا مشاوير زياده وبتاع، وهتخسر معاهم. هتخسر معاهم يا جماعه، ومش هتبقى عمليه يعني، بس هيعملوا غصب عنهم، هيجوا على نفسهم بقى شويتين. عين الجو خلاص اهو يعني، بقى احنا بقينا دخلنا في جو بارد شتوي، فالدنيا ريحت خالص يعني. لسه احنا ما بقيناش في شتاء رسمي، بس هي اول بوادر الحافت خالص. بس الحمد لله ان انا لغايه دلوقتي ساند الكيلو ب10. ممكن اقعد اكتر من كده بس اتخنقت يعني، الاقبال ضعيف وفي ضغط في الشوارع زي ما انتم شايفين قوي يعني. الدنيا خلاص دي 9:15 اهي، والناس عندها شغل الصبح وفي مدارس معرفش في ايه. الدنيا زحمة بطريقة، واقبال المشاوير قليل فين وفين لما بيجي مشوار، واغلب المشاوير اللي بتيجي اسعار دلوقتي بقت مريحة خالص. فنادر في وسط 10-12 مشوار اطلع مشوار عدل بالنسبة لي، فشيء يعني الله يكون في العون. الله يكون في العون. الله يكون في عون بقى ايه، مش يعني في عون انا وفي عون الناس اللي هي بتستأجر السيارات، الذين يستأجرون السيارات والذين يدفعون أقساط، دول بقى الله يكون في عونهم. اما انا بالنسبة لي ايزي، لما مصاريفها وخلاص، لما مصاريفي والبنزين في شغل بكسر بقى فلوس زيادة، والحمد لله الدنيا كده انا لامم يومي الحمد لله، ظابط يومي مرضي بالنسبة لي يعني الحمد لله. فكده بالنسبة لي قشطة يعني، اتعشت. فموضوع كل واحد وظروفه واحتياجاته زي ما انا لسه بكلمكم من شوية، ومصاريفه كل واحد اضرب حاله. بس انا متوسط شغلي يعني النهارده كده اقول بتاع 6 ساعات شغل. 6 ساعات شغل يا جماعة. انزل مثلا يعني 6-7 حاجة كده، خش الدنيا هنا زنقت خالص، وفي تكسير الحي عامل حفر عشان بيعملوا الارضيات. الشوارع المكسرة بيعملوا لها ارضيات رصف. يا الله. انا كده خلاص قربت على البيت. طبعا مش عارف اخش من ناحية ميدان الساعة، الدنيا مقفولة،
فبخش من نبيل طه دلوقتي بس كده. فانا هلف اول يوتيرن اخش نبيل طه اللي هو كان قدامكم دلوقتي. حلو قوي بقى كده عشان ايه خلاص خلصت، بدأت افصل وعايز اتشحن بقى. يلا نشوفكم على خير، رب يكون الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.